هذا ال fish cake نحبه انا. Test caméra test. عسلامة، اليوم حلقة خاصة، حلقة أكل الشوارع في كوريا، كما طلبتوها وكما قلتولي في المساجات اللي جاوني. هكا علاش انا توا جيت لغوانجانغ market، اللي هو من اشهر الاسواق اللي يعملوا اكل شوارع، street food. جوعت روحي، راني ما فطرتش الا فطور الصباح، قهيوه وحاجه خفيفة باش نجم ناكل، خاطر انا ما نجمش ناكل برشا فرد مره. وتو نصور لكم حاسيلو الاجواء حافله، فما برشا سياح قاعدين، déjà ريحه الماكلة تضرب. نصور لكم الحاجات اللي باش ناكلهم ونعطيكم فكرة على السوق هذا. وبالك شي من بعد ما نكمل من الجواجانغ market نمشيش لبلاصه اخرى فيها street food، ما نعرفش، مش وعد، انا هاني قلت لكم وتو نشوفوا نكتشفوا في اخر الحلقه، على خاطر كوريا راهو فيها برشا اماكن فيها street food. هاي نبدا نصور لكم توا اجواء السوق. هذا عنده البانشان الكوري. شنو هو البانشان؟ اللي هو ال side dishes، اللي هو كيما احنا في تونس نحطوا الزيتون والترشي، عرفت كلاش احنا اللي يبداو في الماكله. Donc برشا انواع، كيما ذيك كعبة ال crabe، bizarre لا محالة اما كليتها، ال crabe اللي هو سرطان البحر، والانواع الكمشي وانواع المخللات. حسيت الكوريين يعني كل طاولة لازم يبدا البانشان، اللي هما اصحنه محطوطين فيهم الحاجات هذم. باش نزيد نصورهم لكم بالقدا. انا توا شادة روحي على الكمشي خاطر نموت على الكمشي. 감사합니다. 어서 오세요. 이거 할머니, 이거 뭐예요? 낙지. اه ده هذا قرنيط، اغزروا له كيفاش معمول، مخلل، محرحر. بسم الله. 너무 맛있어요. 오 감사합니다. فرحت بيا. 한국 드시 마십시오. 한국 드시 마십시오. هاكا كيف تجيو يجيو لهنا، voilà هاي l'adresse. حاسيلو فرحوا بيا، ما نعرفش هذا شنو عطاتني نشرب، يمشيش يطلع في حاجة. لا لا. 감사합니다. 감사합니다. 안녕히 계세요. هما راهم الكوريين ياسر طيبين الحق. أنا من المرة اللي فاتت، من صحابي اللي في تونس، من اللي نعرفهم في تونس، تم حليها فرحت بيا وتوكل فيا وتذوق فيا كل شيء. بالحق قرنيت ني مفوح كيما الترش يعني بالهريسة. هذم عندهم خندور، نوريكم، استنى. 감사합니다. هذا ال fish cake نحبه انا. بسم الله. ال fish cake هو pâte كيما الكريب مع الحوت، يعملوها في ال forme هذيك، ياسر بنينة ياسر بنينة. بسم الله. التوبوكي. 잘 먹었습니다. 김밥. طب باش نقص، باش نخلي بلاصة في المعاد باش نجم نذوق الحاجات الاخرين ونصور لكم. هيا à toute. باهي توا شنو نذوقو توا؟ انا لازمني نذوق حاجة مقلي على خاطر اختي ايمان، انا ما نحبش المقلي راه، اما اختي ايمان تحب المقلي، وايمان عندها كيف انا ناكل في بلاصتها هي، فهمت؟ عاد يعني تبدا تقول لي هني برا ذوق لي هذيك، قول لي برا ذوق لي هذيك، قول لي. حسيلو علاقتي انا واختي ايمان حاجة ما اكثر من اخويت، عرفت؟ بنتي ياسر connectée، donc تبدا تقول لي ذوق لي وقول لي المطعم كيفاش، on dirait هي كليت، فهمتوا الفازة؟ ولا برشا حاجات يشهيو لهنا. اما انا تو عجبني راهو، اما انا مش جوي، انا جوي البلايص اللي في غانا plus ou moins ميونغ دونغ، هنا بالحق sympathique هكا وتراو street food وكل شيء، اما is not my favorite place يعني. Mais je préfère ناكل street food، مثلا توبوكي نحبو على الاخر في المحطة نتاع ال subway نتاع غانا، وتوا نمشي نصوره لكم منها ياسر بنين. وهنا ياسر touristes، ما نحبش البلايص اللي فيهم touristes، ها لقيت كيف باش نفسر لكم. ما نحبش البلاصة اللي فيها سياح، نحب البلايص نتاع الكوريين الاصليين. هذا اللوج نلقى شي ساشيمي، زعما فما ساشيمي. تعرفوا شنو باش نعمل توا؟ من بعد هكا التوبوكي اللي كليتو باش نحلي بهوتوك ونهبط لميونغ دونغ غاديكا ال street food. D'accord؟ 안녕하세요. 호떡 하나 주세요. باش نصور لكم الهوتوك، 감사합니다. رجع لي فلوسي. باش نصور لكم الهوتوك. 감사합니다. هاو الهوتوك، هذا الهوتوك كيما ال pancake. Déjà انا تعلمت كيف نطيبو، pâte coréenne، طيبة في الزيت، محشية بخليط فيه الزوزة والسكر، ياسر بنين. نكملو هذا ونمشيو لميونغ دونغ، نكملو غاديك الحلقة متاع street food، وبالكشي من بعد نمشيو لبلاصة أخرى زادا. نسيت شنو نقول لكم، وفيه القرفة، برشا قرفة، نموت على القرفة. كما قلت لكم أني توا وصلت لميونغ دونغ باش نكملو الحلقة متاع أكل الشوارع. لما حالة معبية معبية، باش ندور الكاميرا نوريكم. وراهو في ميونغ دونغ برشا ماكلة حلال كيما الكباب هذاك حلال به برشا، يعني كيف تجيو لهنا خاطر هنا برشا منطقة سياحية، برشا مسلمين يجيو، donc تلقاهم برشا عاملين ماكلة حلال. أنا باش ناخذ حاجة بركة الحق مالحة خفيفة ناكلها نجربها لكم. والموتشي نتاعي اللي أنا نعرفها وين بلاصتو بحذا دايزو، نمشي لها غاديكا نحلي بيه ونروحو. أما تنصور لكم توا الطريق الكل شنو هو الماكلة الموجودة باش تاخذوا فكرة هكاك على أكل الشوارع في كوريا. 자꾸 마주치는 네 시선에 뻔한 농담도 웃게 만들어. 애써 쿨한 척을 해도 나도 모르게 끌리는 네 모든 touch. 천천히 올라타던 fresh 맘보다 다르던 거 알아. 우리 조금 더 솔직해볼까? You gotta call me baby all night. 익숙하게 조심스럽게 더 부드럽게 아슬아슬. توا ال mozzarella cheese ولا ناخذ potato cheese؟ لا، ما نحبش ال sausage، ناخذ all cheese، all cheese، خاطر ال sausage pork. باش ناخذ توا معبي ظرف بنين. فما potato all cheese، بطاطا وجبن، تناخذ فك عليا الجبن. المرة اللي فاتت خذيته كيف جيت قوي شوية عليا. 안녕하세요. Yes، هنا 주세요. 감사합니다. رجع لي فلوسي. Thank you. 아، 괜찮아요. 네، 감사합니다. نسيت نقولها ما تسخنليش، راني انا ما نحبش الماكله تبدا سخونه برشا. ما باش ناقف ناكلها لهنا. بسم الله. بطاطا، نحب بطاطا مقلية اللي عرفتهم الكرويت نتاعنا اللي نحطوهم في الطاجينة ومغلفة ومن داخل بيها كلها جبن. يصير بنينة. بنينة نتاع défoulement. ياسر بنين بالحق. خنكمل ناكل انا هذا بعد نكمل دورتنا. 아무렇지 않은 척해도 작은 손짓으로 끌리네 이 모든 touch. 천천히 올라타던 fresh 맘보다 다르던 거 알아 우리 بالكم انا توا شبعت على الاخر، اما هذه برجوليه باش ناخوها شهيتها على الاخر. البطاطا ديما نفرش فيهم ياكلوا فيها. هاي. Hello, welcome to Seoul. Yeah. This is mushroom ice cream. 맛있게 드세요. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Are you YouTuber? Yeah. How really? What's your account? Hana Hannah Fahri. Ferry. On Instagram. Hannah Ferry. Yeah. Search. Instagram. You will find Instagram. my links. Search tank. Search tank. He search. Yeah. محليهم من هونغ كونغ. قصيت ما صورتش، خذيو انستغرامي. Wow، you are very famous، مشهورة. قلت لهم باش ناخو توا البطاطا. 안녕하세요. 하나 주세요. 네. واو، هاو كمل قليها. اخترت هنا بال fromage عليا من الشيلي مشيش بعد نكمل نتحرحر. 감사합니다. هيا أما أنا مش باش نكملها هذي، ياسر بنينة. خلينا نمشي نشوف غاديكا بلاصة نقعد ناكلها. بطاطا مقلية كعبة كاملة يحلوها هكا يدوروها ريتو. نبداو ناكلو بسم الله. ياسر بنينة. يبلبز روحه عادي normal. ياسر بنينة بالحق، ياسر بنينة ومنظرها هكا شهي على الاخر. بسم الله. مازال راهو الشارع طويل، مازالت الماكلة معبي. انا ما عادش نجم ناكل مالح، باش نخلي شوية بلاصة ناكل فيها الموتشي، خاطر بالحق نحبو على الاخر الموتشي محشي بال blueberries. وانا هاني ماشية في الشارع باش نصور لكم شنو فما. يمين قالت لي ما ناكلك الحوته، مانيش عارفه زعما ناكلها ولا مرة اخرى. تنشوف كنت خلينا نتمشى توا، ما عادش نجم حتى نحكي خاطر قوية راه الماكلة المقلية. أنا مانيش مستانسة بها برشا، ما ناكلش ياسر مقلي، شوية فريت مرة في الفيل ناكل مقلي، يعني مش اللي مغرومة بيه، فهمت؟ مثلا نحبه خاطر يقلقني. 작은 손짓으로 끌리네 이 모든 touch. 천천히 올라타던 fresh 맘보다 다르던 거 알아. 우리 조금 더 솔직해볼까? You gotta call me baby all night. 익숙하게 조심스럽게 부드럽게 아슬아슬하게 달콤할 듯하게 굴지 말고 조금 더 솔직해지면 되잖아. You're right. 볼륨을 켜 좀 더 가까이 붙어. 우리들만 알아들을 수 있는 거리로. 네 숨이 닿으면 내 손끝이. Don't tell me I'm missing you, right? 익숙하게 조심스럽게 부드럽게 아슬아슬하게 달콤할 듯하게 굴지 말고 조금 더 솔직해지면 되잖아. Touch, touch, hey, hey, touch, touch, hey. يمين ما تحبني نجرب الحوتة، نجرب الحوتة. نتوجه باش ناخذ واحدة. 안녕하세요. 안녕하세요. 네. 네, 이거 하나 주세요. 아, 감사합니다. 오케이, 지금. 감사합니다. طلعوا أربعة مش كعبة، 5000 في كعبة. شو باش نعملهم من هذا؟ خليني ناكلها. بسم الله. الحوتة هذه pâte croustillante كيما ال pâte متاع ال gaufre، محشية بال custard cream، ياسر بنينة ياسر بنينة. أنا عمري ما جربتها. ميرسي إيميل اللي قلت لي جربها. بنينة بنينة على الآخر. باش نكمل اخر حاجة باش ناكلها خاطرني تعبيت. الموتشي هايكا صاحبتي هايكا بحذا الدايزو، انا مغمرتها ال stand نتاعها ديما بحذا الدايزو. الموتشي اللي عندها مش كيما les stands الاخرين، عندها موتشي بالغله. انا نحبش خاطر version glace، نحبو بالغله. ها باش نصوره لكم. يا فرحة ما تمت، ال blueberries 없어요 قالت لي ما فهمي شوفي كملوهم نعاود نرجع لها كهو خاطر نحبهم انا ما نحبش لي بال glace بير في الشارع. لا مازال راهو مازال الشارع يكمل. كنا احنا في الدورة تو خرجنا ميونغ دونغ ينصبوا 5 متاع العشية كلهم street food ومنطقة سياحية. هي جو راهو كيف تجيو لهنا باش تعملوا جو، خاصة كان أول مرة تجيو لكوريا باش تجيو لهنا باش تعملوا برشا جو، باش تكتشفوا الماكلة، باش تشيخوا حاسين، باش تلقاو حافلة وكل شيء. Stand اخر نتاع موتشي blueberries ما فماش، يمكن وفيلهم ال blueberries. باش ناخذ كعبة fraise نكمل بها نهضم بها نهضم بها. بعد بلبيز اللي بلبسته اليوم حلي بها بعد نروح ليلي باش نروح. كان عملت حاجة تنوريكم انا خاطر فما نحب نمشي لك street food اللي يبداو العربيات على النهر، عرفتوا كيف في ال K-drama. كان خلطت في الحلقة هذه ولا في حلقة أخرى نمشيو لهم ونوريكم، فهمتوا؟ وخا نكمندي كعبة الموتشي أنا تاعي بال fraise، مش باش ناخوها fraise، باش ناخوها mangue fresh fruit mangue. باش ناخو كعبة mangue توا ب5000 Korean won. Hello 안녕하세요. 모치 망고 하나 주세요. 감사합니다. 자꾸 마주치는 네 시선에 뻔한 농담도 웃게 만들어 애써 쿨한 척을 해도 나도 모르게 끌리는 네 모든 touch 천천히 올라타던 fresh 맘보다 다르던 거 알아 우리 조금 더 솔직해볼까 You gotta call me baby all night 익숙하게 조심스럽게 더 부드럽게 아슬아슬하게. أنا ريتو تو باش ناكلها هذه لازمها مجهود جبار، لازم نلقى بلاصة ناكلها فيها وين باش نحط الكاميرا، ما نجمش ناكلها بيد وهي بيد. فما بنينة على الآخر. نشوف باهي هي شنو فيها هذيك عجينة بالفرينة الروس، اللي الروز اللي يطلعوك، وفيها كل معجون نتاع الفاصوليا الحمراء ال red beans وال fresh mango. بسم الله. ياسر بنينة. Vlog spontané. غالب شدة بيد وناكل بيد. خلينا نكمل ناكل توا. تو كان فما حاجة نصور لكم. هكا هاو تو باش نكمل الحلقة، إن شاء الله تكون عجبتكم. تعبت باش نمشي نروح، كليت برشا. كان عندكم حاجات تحبوا نصورهم لكم ولا افكار نتاع حلقات اكتبوا لي في تعليق، ما تنساوش اعملوا لي اشتراك في قناتي، ونشوفكم ان شاء الله في الحلقة الجاية. Bye bye. ليلتكم زينة. عسلامة. حلقة اليوم من هونغ داي. هونغ دي، البلاصة الشهيرة اللي حتى برشا قلتوا لي هنا.